ازيكم؟ ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسعادة. كلنا اكيد نفسنا نكون ناس جذابة ونجذب الناس حوالينا، نحبهم ويحبونا ويبقوا لينا صحاب، وطول ما احنا ماشيين الناس تنجذب لينا كده. هقولك في الحلقة دي ازاي تكون جذاب في 4 خطوات. اول حاجة تهتم بنفسك، تاكل اكل صحي، تلعب رياضة. لما تهتم بصحتك الناس هتحس بقد ايه انت مليان حياة وطاقة ايجابية. مظبط دقنك، لابس لبس حلو، مش لازم يكون غالي، لا لبس عادي لايق على بعضه، غاسل سنانك. الناس تحب دايما الشخص اللي بيهتم بنفسه. لو بتعرف تهزر وتضحك، هزر واضحك. خفة الدم بتدي للواحد كاريزما. خلي عندك حياة، مواهب بتنميها، أهداف عايز تحققها، أماكن بتحب تروحها، هوايات بتحب تعملها. تقرأ عشان يكون عندك مواضيع تتكلم فيها مع الناس. لازم يكون عندك حياة عشان تلاقي حاجة تديها لأصحابك أو للناس اللي انت عايز تتعرف عليها. أي مكان تروحه لو لقيت ناس، ما تروحش تقعد بعيد عنهم، لا، لأن ده بيوصل لهم رسالة انك انت شخص انطوائي. روح اقعد ناحيتهم واتكلم معاهم وتفاعل معاهم. ودايما ما تردش على قد الأسئلة وبس، لا، ترد على الأسئلة وبعد كده تفتح انت أسئلة معاهم. لما هما يجي يسألوك حصل معاك موقف كذا كذا قبل كده، تقول لهم انت لا ما حصلش معايا، وتروح انت سائلهم وانت حصل معاك الموقف ده قبل كده. هيسألوك مثلا انت ايه هواياتك اللي بتحب تعملها، تقول لهم انا بحب اقرا واكتب شعر والعب سباحة واخرج مع اصحابي. وانتوا بتحبوا تعملوا ايه هواياتكم؟ لما يقولوا لك مثلا انت ناوي تعمل ايه في يومك، تقول لهم انا ناوي اعمل كذا وكذا وكذا وكذا، وانتوا ناويين تعملوا ايه في يومكم كده. تتفاعل معاهم لما تسألهم اسئلة. ده بيبين انك شخص ودود مهتم انك انت تتعرف عليهم، وده هيحببهم فيك اكتر وهيقوي علاقتك بيهم اكتر. خلي عندك غموض بسيط، ده بيدي جاذبية كده وبيخلي الناس عايزة تعرف عنك اكتر. طول الوقت هتبقى عايزة تعرف عنك اكتر. خلي بالك ان مفيش حد جذاب للناس كلها، انت هتجذب ليك ناس معينة، ناس هتكون شبهك. والخطوات اللي انا قلتها لك دي هتفيدك في انك طول ما انت ماشي في اي مكان الناس تحس انك شخص جذاب وليك سحر كده. الناس هتحس انك انت حاجة واو كده. الناس هتحس انك انت نجم سينمائي ماشي في اي مكان انت بتروح. شكرا جدا، واشوفكم على خير الحلقة الجاية. كل الصحة، كل السعادة. سلام.